بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي ليكم جميعا، تحياتي لكل مشترك ومحب قناة حسين ابو عبده. اسف جدا على التأخير في الفيديوهات في الفترة اللي فاتت نظرا للظروف اللي عندي، وشكرا لكل الناس اللي سألت عليا، الناس اللي بتطمن عليا، الناس اللي بتكتب لي كومنت حلو. ان شاء الله النهارده هنتكلم على حاجة مهمة جدا، اللي هو الجدول الوقائي للزغاليل لرعاية الزغاليل من عمر اللبع حتى عمر الفطام. الجدول ده انا عملته وان شاء الله حابب ان انا اعرضه عليكم. ده كان برضو بناء على احد مشترك ومحب قناة حسين ابو عبده، قال لي اعمل لنا جدول خاص بالزغاليل، عشان طبعا احنا كنا بنسمع انك انت بتشتغل مع الزغاليل بجرعات الفلاجيل وجرعات الفيتامينات وجرعات الخميره، فكنا عايزين نعرف الايام المحدده ان احنا نشتغل بيها ازاي مع الزغاليل. الكلام ده طبعا انا كنت بشتغل بيه مع الزغاليل، والحمد لله الزغاليل عندي بتطلع بصحه جيده، وبشبب منها مفيش زغلول منهم او قص من الاصوص اللي انا بشببها الحمد لله بتقع مني. ده اللي انا ان شاء الله هتكلم عليه النهارده، وان شاء الله نتكلم على كل حاجه وكل جرعه بالتفصيله بتاعتها للزغاليل، وازاي انك انت تستخدمها مع الزغاليل. لو عملنا الكلام ده يا جماعه ان شاء الله مفيش ولا زغلول. طبعا بعض الناس بتشتكي لسه وما زالت بتشتكي على موت الزغاليل او ضعف الزغاليل. كنا اتكلمنا قبل كده على ضعف الزغاليل، وقلنا يا جماعه قبل الفأس ب3 ايام في الزغاليل زي ما بنشوف كده طبعا في الفيديوهات، ان طبعا بتدي الاصوص الكبيره الجرعه اللي هي بتاعه الفلاجيل قبلها ب3 ايام. يعني مثلا انا عندي الاصوص هتفقس يوم 20، فانا قبلها بيوم 17 كده ببدا ان انا امسك الاصوص واديها الجرعه اللي هي بتاعه الفلاجيل. بدي سنتي للاهالي الذكر والنتايه، بدي كل واحد سنتي لمده 3 ايام. واول ما يفقس طبعا الزغاليل اللبا اول ما تطلع بمسك برضو الاهالي لمده 3 ايام اديها برضو سنتي فلاجيل. كده بحافظ على الزغاليل بتاعتي من الموت طبعا، او اذا كان هيتنقل لها مرض او اي حاجه لا قدر الله من الاهالي، فبحافظ عليها طبعا من اي مرض يتنقل لها. فالزغاليل بعد كده بتطلع حجمها كويس. ده بالنسبه للاهالي في الجرعات بتاعه الفلاجيل. بالنسبه للزغاليل ببدا معاها بجرعات الفلاجيل ابتداء من اليوم الخامس. بديها جرعه الفلاجيل نقطه واحده بس بالفم مباشر. بجيب قطاره فاضيه وبفضي فيها طبعا جرعه الفلاجيل زي ما احنا شايفين، وابدا امسك الزغاليل بالطريقه دي كده واديها النقطه بتاعتها. بدي لكل زغلول نقطه واحده بالفم مباشر. في اليوم السادس ببدأ اشتغل مع الزغاليل بتاعتي بالخميرة اللي هي البشري، بجيبها من الصيدلية البشرية زي ما حضراتكم شايفين. علبة اهي تمنها حوالي 30 جنيه دلوقتي. ببدأ اجيبها واقطع ربع قرص بالظبط وادي للزغلول لما بيكون في العمر اللي هو عمر 6 ايام، بديله الربع قرص بالفم مباشر. طبعا احنا عارفين ان الخميرة يا جماعة طبعا بتنشط البكتيريا النافعة، ودي بتساعد فعلا في زيادة وزن الزغاليل. في اليوم السابع ببدأ أشتغل بجرعات الفيتامينات مع الزغاليل بتاعتي، وبفضل في الوقت ده اللي هي جرعات الفيتامينات اللي هي البشري، وليكن مثلا فيتامين بيبي فيت. ده ممتاز جدا في التوقيت اللي هو بتاع الزغاليل وهي عمر الصغير اللي هي عمر 7 أيام ده كده. ببدأ أدي برضو نقطة واحدة بس بالنسبة للزغاليل اللي هي في الأعمار دي. الفيتامينات حلوة جدا برضو للزغاليل، بتساعد برضو على نمو الزغاليل بتاعتنا وما بتخليش فعلا أي زغلول يقع منها. اليوم الثامن بدون بريح فيه الزغاليل بتاعتي من اي ادويه. ببدا معاهم اليوم التاسع بدي جرعات الفلاجيل ولكن بجرعه مختلفه، 3 نقط بالفم مباشر. بيكون الزغلول بتاعنا كبر، بقدر ان انا اديله 3 نقط بالفم مباشر من جرعه الفلاجيل. اليوم العاشر خميره بشري نص قرص بالفم مباشر لكل زغلول. يمكن نلاحظ كده يا جماعه ان احنا بدانا نزود الجرعات ابتداء من اليوم التاسع واليوم العاشر لكل الجرعات اللي احنا هنديها للزغاليل بتاعنا. فبدي نص قرص لكل زغلول بالفم مباشر. اليوم ال11 بدي فيه الفيتامينات، بزود برضو فيه الجرعه 3 نقط لكل زغلول من الفيتامينات. اليوم ال12 بدون اي ادويه. اليوم ال13 بدي جرعه الفلاجيل، ببدا ازود الجرعه برضو تدريجيا مع الزغاليل بتاعتي، بديها نص سنتي بالفم مباشر. اليوم ال14 خميره بشري نص قرص لكل زغلول. اليوم ال15 جرعات الفيتامينات ببدا اديها نص سنتي اذا كان طبعا بشري، طبعا فروتال او بيبي فيت، او اذا كنت عايز تستخدم الفيتامينات اللي هي البطري بتبدا تدي برضو 3 نقط بس عشان طبعا بتبقى التركيز بتاعه اعلى. اليوم ال16 جرعات الفلاجيل نص سنتي بالفم مباشر لكل زغلول. اليوم ال17 جرعة الخميرة نص قرص لكل زغلول بالفم مباشر. اليوم ال18 فيتامينات اي نوع من الفيتامينات زي ما اتفقنا نص سنتي بالفم مباشر. اليوم ال19 دي جرعة برضو هنزودها ان شاء الله معانا في الجدول، اللي هي جرعة الليمون. دي مهمة جدا
بجيب حوالي 20 سنتي ميه واعصر عليهم عصرة ليمونة كاملة، ليمونة كبيرة، وابدأ اعصرها عليهم وادي للزغاليل بتاعتي بالفم مباشر. سنتي بالفم مباشر. احنا عارفين طبعا ان الليمون ده من الاحماض، واي بكتيريا لا تتعايش مع الحمض فتقتل اي بكتيريا داخل معدة فرد الحمام بتاعنا. اليوم العشرين جرعة الفلاجيل نص سنتي بالفم مباشر. اليوم ال21 خميرة بشري نص قرص بالفم مباشر. اليوم ال22 الفيتامينات نص سنتي بالفم مباشر. اليوم ال23 جرعة الليمون اللي احنا اتكلمنا عليها 4 سنتي بالفم مباشر. اليوم ال24 جرعة الفلاجيل نص سنتي بالفم مباشر. اليوم ال25 جرعة الخميرة نص قرص. اليوم ال26 فيتامينات نص سنتي. اليوم ال27 جرعة الليمون 4 سنتي. اليوم ال28 جرعة الفلاجيل نص سنتي. اليوم ال29 جرعة خميرة نص قرص بالفم مباشر لكل زغلول. اليوم ال30 جرعة الفيتامينات نص سنتي لكل زغلول بالفم مباشر. ده كده يا جماعه نهايه الجدول بتاعنا، ويا رب كده يكون نال اعجابكم. دي الجرعات اللي انا بشتغل بيها مع الزغاليل بتاعتي. الحمد لله لا في زغلول بيقع مني لا صيف ولا شتاء. دي جرعات جربتها كتير جدا مع زغاليل، يعني مش اول مره ان انا اشتغل بالحاجات دي. فده جدول انا فعلا جمعته عشان افيد بيه الناس، وان شاء الله يكون نال اعجابكم تستفادوا منه باذن الله. دي كده نهايه حلقتي معاكم، يا رب كده اكون قدرت اقدم ماده مفيده لحضراتكم. ما تنسوناش بقى في نهايه الفيديو باللايك والشير واشتراك في القناه، ويا ريت تفعل زر الجرس لتصلك كل فيديوهاتي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.